مال ماما؟ ايه. حبيبي، شنو هالابيض حلو اللي لابسته هذا؟ تعالي خلي اسوي لك شعرك، اسوي لك شعرك، اسوي لك وجه شعرك. لا. زين، احط لك ميك اب؟ ها؟ لا، اسوي لك شعرك. ميك اب. وصلتني هاي الهدية يا بنات مع كلمات جميلة من المدير المفوض المهندس نور الدين أحمد. دازيلي جدر ضغط. طبعا يدرون بي أحب الطبخ، أني 24 ساعة أطبخ. thank you لكم، شكرا للكلام الحلو، تسلموا لي. Like ooh, ah. اوه، اقول لك حبي، سؤال baby، احنا نشوف التصوير، نشوف شغله حلوه. خلينا نشوفكم شوية الاجواء حلو. ما ادري، انا ما اشوف طبعا، التليفون ظلمه. ظلمة. هاي السواح ما شاء الله كلش هوايه.